أفضل نجم عربي شامل لعام 2025. أهلا وسهلا فيكم يا حبيب قلبي. رسمت خط موسيقي مميز، بصمتك واضحة فيه، أثبت نجاحك ببصمتك أنت، حصدت كمية جوائز كتير كبيرة ما شاء الله هالسنتين، وهالشي خليك تكون ملهم لكتير من الشباب. طلب كتير زايد على راديو الرابعة على أغاني الشامي، وضليت فترة كتير طويلة كل غنية بتنزلها تضل تقريبا أسبوعين أو ثلاثة هي number 1. الحمد لله. فنحن حبينا نكرمك على راديو الرابعة بأفضل نجم عربي شامل لعام 2025. يا حبيب قلبي، هيك بنكون نحن كأول راديو بالشرق الأوسط بكرم الشامي، بكرم الشامي، ويعني أهم راديو بالشرق الأوسط إن شاء الله، وأول راديو بالشرق الأوسط بكرم الشامي. شكرا كثير. أنا بالنسبة إلي زيارتكم واهتمامكم وحقيقتكم كراديو مواكب كل الأحداث، هو هذا التكريم الحقيقي لأي فنان. أنا وردة بس ورد نرجس، كلي وردة بس صعب أرجع. الله يوفقك دايما، تضل على طول أنت الملهم لكل الشباب، لتضل يرسموا خط مميز، ما يكونوا مقلدين. أهم شيء إنك منك مقلد، إنك تركت بصمة خاصة بالشامي خلت الباقيين هن يقلدوا. الحمد لله، ما هي سر الكون، دائما في اسرار بالكون بتطلع امبراطورية او فنان معين بكل حقبة زمنية بيكون خلاق، والحمد لله على هي النعمة، والحمد لله على الحكمة، والحمد لله على محبة الناس. الف مبروك. كلمة اخيرة لمستمعي راديو الرابعة. يقبرني ربكم، انبسطوا بالموسيقى، واهم شيء تسمعوا بقلبكم مش بس باذانكم. حب كبير.